وكم علمته من القوافي فلما قال غافية عشان ديل انتوا نكارين. ولكن انا رسالة برسلها للشعب السوداني كله. الله اكبر. الشعب السوداني المصندد، اعرفوا انه الحرب ما حرب جنجويد، حرب الجنجويد انتهت من الصالحة. الله اكبر. الان نحن بنحارب في دول. الله اكبر، الله يقويك، الله يقويكم. بلدكم. الله يقويكم يا اخي. والرسالة دي لاي عميل ولاي خاين ولاي واحد متابع الرباعية. الله اكبر. دي بلدنا نحن، دي بلدنا نحن. الله اكبر. نحن والله اخر مستجد، مش جندي، اخر مستجد عندنا. أيوة. والله بيقاتل ان شاء الله. الله اكبر. والشغل الجاي ده ادهى وامر. الله اكبر. وانتوا شفتوا براكم الصحراء طلع منها شنو. شكرا يا فدائي. بيقولوا في شنو؟ قالوا ده والله ده طيران مصري، لا لا، ده طيران تركي، لا لا، ده الجن ذاته، ده الجن. طبعا انت تجي خاشي في الكوشة وتلقى زول اداك كف وما شايفه، ديلا نحن. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. والله يقول لكم قدام قدام يا برهان، قدام قدام يا برهان، قدام قدام يا برهان، قدام قدام يا برهان. التاريخ سيذكرك، وقسما البرهان عمر المختار. الله اكبر. الشعب ده كله ربنا يحفظه، كله مقاومة شعبية. كلنا في الميدان، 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 جوكم يا دوب انتوا شايفينهم. كلنا في الميدان. المرحلة الجاية دي حقتهم هم. الله اكبر. اثنين بس، ثلاثة يا.